اهلا وسهلا بكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا، توحشتكم بزاف بزاف، عندي بزاف ما حطيت لكمش هكا فيديوهات. بصح مانيش نسيتكم، مانيش قاعدة والله، عندي واحد الصوالح ان شاء الله ربي يقدرني ويقدركم، بصح مانيش نسيتكم. ساعة ساعة نحط لكم هكا فيديو نشارك معكم خرجه ولا كاش عفسه شريتها ولا وان شاء الله كي نفري اموري ان شاء الله نعاود نولي لكم ان شاء الله لا كتب ربي بوصفات كما العادة، نوعوا كل خطره اش نديروا. المهم ان شاء الله نلقاكم الفيديو تاعي بخير وعلى خير. كي راكم دايرين مع الدخلة تاع القراية؟ ان شاء الله وليداتكم ولوا بخير لقرايتهم، ان شاء الله ربي ينجحهم ربي يحفظهم من كل سوء يا رب العالمين. فيديو جديد اليوم في القناة تاعي ان شاء الله يعجبكم. قبل ما نبدو نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم خرجت ديتكم معايا ولا شاركت معكم هذا الفيديو تاع هذا المول تاع لاله فاطمة، هذا جاي في وهران، مول جديد راه هذا كيما نقولوا هو زعما كي شغل الحوانيت مازال ما حلوش كاع الحوانيت اللي فيه، بصح محلين هكا شوية تاع الحوانيت. وكثر زعما الحاجة اللي عجبتني كثر بزاف من الحوانيت هي البلاصة، بلاصة الشابة، بغيت نشاركها معكم. شوفوا كي شابه هنايا، جاي كي شغل جاي على برا، شوفوا كي شغل دوري في الحوانيت وكي تحوسي، ماشي زعما داك اللي مغمومين ولا بلاصة علامة، بلاصة شابه. الحوانيت كيما قلت لكم راهم عادة زعما بسم الله. هنايا رحت درت دوره هكا انا وليداتي، شفنا هكا à peu près. شوفوا هذه عندكم واش لابسه، ملبسينها غير الورد ومن الفوق دايرين هذيك كي نخل ولا انا تحسب تقول جزيرة، زعما هنايا واحد راح جزيرة وضرب هذا ولبس هذه اللبسه. المهم ما ديروش عليا، ساعة ساعة نقعد نشكل. هنايا قلت لكم زدت وريت لكم هنا كي داير كي شباب. هنايا عجبني هذا الحانوت، الشباب هذا عجبني بزاف بزاف. هذه مولاتها زعما ما نعرفهاش، غير زعما ما نعرفهاش مخلوقه ولا تعرفني، غير قلت لها هنايا، قلت لها معليش نصور، قالت لي صوري. الحانوت ها ولا سموه بوتيك حنين، هذا تاع الجلاليب، مصوريات، بدعيات، هكا حوايج كيما نقولوا حنايا تاع المناسبات، تاع الهمه وكل شيء. وكاين هكا شي صوالح تاع كل يوم. هنايا لقيتهم دايرين solde هذاك النهار ها ولا. هنايا كاين جلاليب هادو، انا كيما انا نبغي هادو، كل واحد زعما والقوت. قلت لكم خواتاتي انا ما نبغيش هذوك ال chargés بزاف اللي فيهم السمق وفيهم يبريو كلشي، ما نبغيهمش، نبغي حاجة كيما هكا simple، وكل واحد وال goût تاعه. هنايا من المصوريات، قفاطين، عندهم كل خير. شوفوا جلاليبها مالا اشكال وانواع. les prix هنايا لقيتها عندها بزاف تاع les prix، عند كاين اللي دارت لهم solde، كاين اللي ال prix تاعهم normal، كاين 700 800 حتى 1,200,000، كاين زعما كل وحده وال prix تاعها على حسب الخدمة، على حسب كاين اللي مخدومين باليد، قلت لكم على حسب كيما نقولوا حنا هذاك الزواق اللي فيهم، كاين اللي تخدم باليد، كاين اللي بالماشينه، كاين على حساب ال qualité تاني تاع السلعة. المهم هنايا صورت لكم هكا شوية شوية. شوفوا هذيك الشابة تاني تهبل هادي، تاع العرايس هكا تاع المناسبات، وماشي غير العرايس اختي تاني، ماشي زعما العرايس زعما بصحتهم وكلشي، كاع كنا عرايس وكاع، بصح المراة jamais تنسى روحها، ماشي زعما ça y est surtout دروك مع القراية. على بالي كاين اللي تقول لك نلهو كاع رانا امهات ونتلاهو مع القراية ونتلاهو وننسو رواحنا. لا اختي، ساعة ساعة تهلي في عميرتك، تلمي هكا شوية دراهم يكونوا عندك ولا على جهة وحده تشري، ça dépend اللي تلبس جلالي بشي جلابه، اللي حجاب شي حجاب، اللي كل واحد وكل وحده. ساعة ساعة تفرحي روحك اختي بحاجة، تبدلي تاني، ماشي نقعدوا العام بنفس اللبسه، نبدلوا شوية bien sûr على حسب المقدور تاعنا، ما نكلفوش رواحنا، وكما نقولوا غير بشوية بشوية وحنا سلكناها. ماشي شرط نشري الحاجة الغالية، ماشي شرط، سبحان الله كل واحد ويشري على حسب مقدوره. المهم وحده تتهلا في روحها، ما تهملش روحها و ça y est، بلا تبذير bien sûr. شوفوا تاني هذيك الشابة في الباج، هذيك علامة جاية la couleur تاعها الباج ودايرين لها هذوك العفايس بال orange. هذه ال bleu تاني اللي منا تاني شفتوها تاني الشابة اللي فاتت. هادو جلاليب تاني، هادو اللي يجو هادو تاني تاع كل يوم هكا، يجو هكا ب les couleurs، وكاين هكا simple هادو. المهم قلت لكم كاين هنا كل وحده وال goût تاعها، كل وحده واش تبغي. الحق جلاليب شابين عندها. انا زعما قلت لهم انا نبغي هادو، ما نبغيش المعمرين، نبغي هادو ال simple، ما نبغيش هادوك المعمرين، زعما هادوك اصلا تاع المعمرين كلشي تاع العراس وكلشي تاع مناسبات، بصح تاع الخرجه تاع كل يوم ما كانش زعما كيما ال simple. وكل وحده قلت لكم هو كيما تبغي. ان شاء الله خواتاتي عجبتكم هاد الخرجه، تحويسه هكا خفيفة غير باش نتفكركم تفكروني. اللي وصلت معايا هنايا ما تنسانيش بال j'aime، خلوا لي j'aime، خلوا لي commentaire صغير، وتهلاو في رواحكم، ونتلاقى بكم في فيديو جديد لكتب ربي، والسلام.